OK. السلام عليكم خوتي ورحمة الله وبركاته. حاجة غريبة ما راح تصدقوها، ما راح تصدقوني. التقيت واحد امريكاني ما عنده حتى علاقة، يعني لا امه ولا ابوه، هنا في Times Square، يحب الجزائر ويشجع الجزائر ويهضر جزائرية. السلام عليكم. وعليكم السلام، واش راكم يا صحابي؟ جيت باش نسبورتي l'équipe تاع الجزائر على خاطر نحب الجزائر تاع بصح، وان شاء الله نربحوا غدوه. بارك الله فيك خويا. Are you Algerian? Your mom Algerian or grandmother Algeria or امريكاني، مانيش جزائري، بصح راني نقرا التاريخ تاع الجزائر وراني نقرا العرب، راني نقرا العربي. ذاك واحد، ذاك زوج جزائريين، واحد من تلمسان وواحد من مستغانم. هما اللي يعلموك اللهجة الجزائرية. واش؟ اسمح لي. Who teach you Algeria accent? Who teach you? نعرف، عندي واحد دكتور من تلمسان وواحد من مستغانم. دكتور من تلمسان اسمه رضوان، ومن مستغانم اسمه محمد. نحبهم بزاف على خاطر راهم يتعلمني مليحه. ما شاء الله. I ask you a question. Why you love Algeria? Why you love Algeria? Why you love people Algeria? Why you love country Algeria? So I study history, and I was introduced to Algeria because of Algeria's history, mostly الثورة الجزائرية، الثورة الكبير. ما شاء الله. But even beyond that, modern Algeria and also the past before colonialism, even to the days of the Zirids and whatnot, and even before to the days of Numidia. And it's a fascinating country. And luckily, I was able to visit. I was able to visit العاصمة قسنطينة، جميلة، الصحراء وتيبازا. شفت صوالح بزاف، وإن شاء الله راح نزور الجزائر في جويلية اللي جاي. ما شاء الله. Proud my friend. Every Algeria you love you. I share this video for my friend and welcome to Algeria anytime. صحيت خويا. تحية الجزائر. Oui, 1 2 3 3. Vive l'Algérie. Algérie.